هاي البصرة اليوم الساعة 5:00، تقاطع القزيزة، مداهمة القوات الشغب واعتقال متظاهرين، وقاموا بضربهم ضرب عنيف وسحلهم بالشارع. اعتداء على المواطنين العزل. شوفوا مظاهرات سلمية ما بديهم اي شيء، يحجون على البعثية ويحجون على صدام.